من هم أولي العزم؟ احكي عن، انا اعرف اكثر شيء بالميك اب، بالفانيشيستا. بالفانيشيستا؟ Yes. فاشينيستا. ناسيهم، هذا محاسبة عامة كلها رياضيات. بس دقيقة، بس دقيقة، تعالوا بس دقيقة. من هم أولي العزم؟ أولي العزم. أصحاب كسال وغيره. لا، أصحاب الكسال أنا أعرفهم. أولي العزم خمسة أنبياء. منين تجيبها؟ بالابتدائية بالإسلامية. لا صدق. يلا شكرا لك. موسى وعيسى صح؟ يا شنو؟ تعال هنا، تعال بس دقيقة. ناس قاعد تنهزم من عندي ما ادري ليش. برنامج صاير يخوف العالم. جماهير الريال كل ما تتكلم 15 ابطال عندنا، 15 ابطال، دوري ابطال شنو؟ ارسنال غلبوا كلهم. هم موجودين بالاسلاميه. بالاسلاميه مال ابتدائية. صدق والله واحد منهم انطيني بس. اول واحد. اعطيني اول واحد. انت اقترحي. انا راح انام. انت عود قول لي. ذكرت شفنا واحد. تضرب صاروخ ولا لف لك RPG؟ موسى وعيسى. آدم. موسى وعيسى، ادم وابراهيم والنبي محمد. عاشت ايدك. حسأل 12 في 7. 12 في 7؟ إيه. بتسوي لي هيك مال دولة؟ لا 120؟ ما اعرف. متأكد من هذا من التعليقات. 7 في 12 120. أولي العزم. لا أعرف. كلكم تحليلات؟ عندي أسئلة. من هم أولي العزم؟ هي. حتى أنا لا مو قابيل. قابيل منو؟ لا. نبي الله موسى. صح. عندنا يمكن عيسى. عندكم. وبعد بعد محمد. البقية. دعاء. محمد وابراهيم. بعد واحد ما أعرف. منو أولي العزم؟ النبي موسى عليه السلام. Okay. النبي محمد. Okay. والنبي عيسى. إيه. بعد. أعطيك واحد؟ ايه. ما أدري. زين سؤال بالابتدائية. إيه، موسى وعيسى. ايه. وابراهيم عليه السلام وادم والنبي محمد. انت متاكد من جوابك؟ بس بعد واحد. هم فين؟ هم فين؟ ايه، النبي ابراهيم. Okay. والنبي عيسى. صح. والنبي ادم. صح. والنبي محمد. صح. وبقى واحد. هذا نوقع لك اياه؟